الجزء بيبدأ مع ميجين وهي راحت تحذر وونغ من البنت اللي حطت له مخدرات في المشروب، ولما مش بيفهم بتروح تهدف عليه الفراخ دي وبتجري عليها على طول وبتقرر تبوظ المشروب ده وبتعمل نفسها في انه حبيبها وبيخونها من تاني، والكل بيستغرب من اللي حصل وعايزه تعرف من البنت دي، وحتى البنت بتتضايق بس هي بتقرر تخيره بينها وبينه وبيفضل يشدوا هما الاتنين علشان يكون مع مين فيهم، وعلشان كده بيوقفهم وبيقرر انهم يتخانقوا بره. بس هنا حبيبها بيجي واللي اول ما بيشوفه بيلاقي ان المدعي العام وبيجي يهرب، جونغ بيروح وراه وميشين بتوقفها على طول بس هي بتحاول تهرب منها وهو كمان بيحاول الهروب من جونغ ومش بيكون عارف، بس دوك بيروح يمسك البنت دي بس مش بيعرف، وعلشان كده ميجين بتتحد معاه على طول وبيفضل مش عارف يمسكها خالص، فجونغ بيكون عاوز يجي معاه من غير اي حاجه وبيوقف اي حاجه بيحدفها عليه اصلا وبيكون متفوق عليه كليا وبيقرر يمسكه على طول وبيمسكوهم هما الاتنين بالفعل، ودوك بيقرر يتعرف على ميجين وان هو مساعد جيونغ كويس، وفجأة بيمسكوا الشخص التاني وبيقرروا يتقابلوا في المكتب بعدين اصلا، فجيونغ بيستغرب من وجود ميجين هنا وعلشان كده بتعرفه في انها جت وقفته عشان شكت في الست دي عشان ممكن تكون حطت حاجة في مشروبه، وبيكون مش عارف هما بيتقابلوا صدفة كده ليه، وبيكون مستغرب عاوز يعرف عملها الجديد بس مش بتكون قادرة تقوله، وبتكون عايزة تقوله انها بتشتغل في مكتبه بس مش بتعرف خالص ومفكر في انه لسه بتنصب عليها، فبتروح تفكر في كلامه ان حتى لو كذبت فالحقيقة هتبان في يوم، وبتفكر في انها تقول ولا لا وبيكون ماشي وبيشوفها وبيقرر يتابعها بس ان هي بتكون حزينة جدا وبتقرر ما تركبش الباص وتمشي لوحدها شوية، فبيروح وراها وهي بتتكلم انها لو قالت له مش هيصدقها خالص وعايزة تعرف وليه مش واثق في الشرطة ومش عاوزة تقول له عن سبب دفاعه عنها وازاي بيشرب اي مشروب بيتقدم ليه وشايفه انه وحش بس عنده حق وبتتضايق جدا، وبتيجي تحتفل العبوة دي بتيجي في الراجل السكران ده، واللي اول ما بتكون تتكلم جونغ بيجي وبيتكلم هو بداله على اساس ان هو اللي رماها عليه، وبيفضل السكران ده مش عارف هو مين ومش قابل اسفه وعاوز رقم ميجين بس بيصدم لما بيعرف ان وونغ مدعي عام اصلا، وبيقرر يمشي على طول وهو مرعوب، فبيحذرها من انها تعمل ده بعد كده، وبتعرف انه متابعها واسمعها اصلا وبيلوم انها ما عرفتوش الحقيقه ومش عايزه تخبي اي حاجه عنه وعاوز يعرف، وعلشان كده بتكون عايزه تعرف ايه الحاجه اللي جواه ومخبيها عنها، وبيكون شايف ان ده صعب عشان جواه حاجات كتيره وعلشان كده بتقرر تستناه اصلا وبتفرح، فبتروح وبتروح تاكل مع اهلها وهي فرحانه وهما بيلاحظوا ده عشان مش من عادتها انها تكون فرحانه كده، وبتكون مبسوطه باللي حصل بينها وبين وونغ وانها صراحه بحاجه محدش عارفها اصلا، وبتسالهم فبيعرفها في انه كده عشان هيكون واثق فيها جدا، وهنا بتتحرج وبتمشي على طول، فبيعدي اليوم على تجمع الثلاثه ودوك بيسال عن اللي حصل بينه وبين ميجين علشان هو ازاي مقرب منها كده، وطبعا نمسان بتكون متابعه وبيقول ايه، وفي الاخر مش بيعرف دوك اللي بيفضل عاوز يعرف كل حاجه بتحصل، فبيروح يتكلم معاها وشايف ان وونغ عمره ما ارتبط ببنت قبل كده وعلى طول مع المجرمين، وده بيفرحها كتير وبتضحك وبتلفت النظر وبتكون مبسوطه انها تكون اول واحده في حياته، فبيعدي الوقت وبيروح يحقق مع اللي بيبيع المخدرات ده وبيفضل ينكر طبعا وبيزعق، بس جونغ مصر على انه يقول اللي حصل علشان يتهم ببيع المخدرات للقاصرين، وبيروح يهدده بحبيبته وعاوز يكتب التقرير وكل اللي حصل ويقول معلومات عشان يساعده ويخرج حبيبته، وعلشان كده بيقول انه بياخد اجزاء صغيره بس من المخدرات وبيبعتهم لغرف خاصه وهم اللي بيستعملوها، وبيستعملوا الستات عشان يستمتعوا معاهم بجانب المخدرات، ولما بياخد منه اللي عايزه بيكون هيحقق اقصى عقوبه عليه اصلا، فبيروح يفكر مع دوك ازاي يمسكوهم وهم بالبضاعه دي واللي بيكون بيجمعها بالفعل وبيحاولوا يتخلصوا منها، وفي شخص بيصورهم تبع دوك وبيعرفوا عن مكان حرق البضاعه وعاوز يعرف منه يروحوا فين اصلا، فبنروح لعمل لمسان اللي بتكون شغاله بس الست دي واللي اسمها سانديوك بتروح جري ليه عشان لما كانوا شغالين سوا، بس هي بتنكر ده وبتفكر في انها شخص تاني غير اللي تعرفه علشان هي كانت صاحبتها وبيودعوا بعض، وبتكون متاكده في انها لمسان اصلا، واللي هنا بتمشي وبتفتكر خالتها والقطه اللي كانت معاها وتبكي عشان هي مختفيه من زمان، فبنروح لجون اللي بيكون عاوز يعرف لمسان ست كبيره ولا بنت في العشرينات وبيفكر كتير في ده اصلا وبيروح مش بيهتم بالعمل خالص، فبيعدي الوقت ونائب الرئيس بيجتمع بكل الموظفين وبيتعرف بتشيلي شايفه انه مكتئب بشكل كبير وبيكونوا عاوزين يسهروا سوا، بس لمسان بتكون مشغوله اصلا وبتقول كل حاجه في قلبها باعتبار انها ست كبيره بقى وكده وانها مش ملزمه تعمل كل اللي بيقولوا عليه، وده وقت بره العمل وده بيخلي الكل مصدوم وبيستغرب، وعلشان كده بيقرر انه يجيب اي حد هو عايزه وانه يعزمه مع اللحمه، وعلشان كده لمسان بتروح تواجهه باي حاجه هي عايزاها وان
هي اللي تختار المطعم الفرنسي كمان، وبتقرر انها تجبره على حاجه محدده وبتخليه يمشي وهو متضايق جدا، بس بيخليهم يجوا الساعه 7 بكره والكل بيتضايق بسبب اللي عملته ده. فبنروح لوون اللي بيروح يتكلم مع وكيل اعماله، واللي بيقولوا على اللمسان ان ملاش اي سجلات اصلا، وبيكون مش لاقي اي حاجه عنها غير انها اختفت من 20 سنه، فازاي ظهرت حاليا. وبيقرر يروح تبعها اصلا وهي سايقه العجله بتاعتها، وده لغايه ما بتقف في المكان ده وبتدخل وسط متابع من وون ليها، وده وقت المروح وغروب الشمس عشان راحه الموقع النت ده، واللي بتروح عشان تلعب اصلا، وبتكون بقت مدمنه على اللي بيحصل. ومن هنا بيقرر انه يدخل وهو متخفي وعاوز يدور عليه عشان شايفها في المكان ده، وفجاه بيسمع صوت بنت معاها الشنطه دي الخاصه بلمسان، وبيروح يقعد جنبها وبيتابعها وهي بتاكل وبتتراسل مع اشخاص في اللعبه، ولما بتحقق الهدف بتفرح اكتر وبتقرر تاكل، بس بتتابع متابعه وون ليها وبتكون لسه مش عارفه هويته اصلا، ولما بيقول ان ده ما كانش طعامها اصلا بترتبك جدا وبتقرر تمشي، بس بيشوف الندبه على رجليها وبيتصدم علشان دي نفس العلامه على رجل لمسان اصلا، وبيحاول يربط كل حاجه وعاوز يعرف هويتها، وبيروح يتابعها وبيشوف تسجيل الكاميرا بيبص لها كتير وهي بتتاسف ليه، ولما بتروح بتجيب له الطعام مش بتلاقيه اصلا، وبتلاقي سلسله مفاتيحها مش موجوده. فبيعدي الوقت وبيكون في شخص متابعها وهي ماشيه، وبيفضل مركز فيها طول ما هي ماشيه، وهي بتحس ان في حد متابعها وبتقرر تجري اكتر بالعجله دي، وبتقرر تقف وتتصل بونغ لما بتحس بخطر، بس ان العربيه بتمشي وبتصدمها على طول، وبتقرر تكلمه وبتقول انها اتصلت عن طريق غلط، وبتقفل معاه وبيتابع مكانها، بس هي بتنكر وبتاكد في انها كويسه، وبتقفل معاه وسط استغرابه، بس العربيه بتفضل متابعها اصلا. فبتمشي تفكر في اللي حصل وهي في السوق، وبتلاقي احتفال من اهلها علشان هي اخدت اول راتب ليها واشترت لحمه كتيره قوي، وده يكاد يفوق راتبها الاول اصلا، وعايزه تشوف تشونغ اللي بتعمله ده، وبتروح تسال امها عن خالتها انها كانت شغاله في مصرف، فبتروح تستعد عشان تنام، بس في شخص بيكون متابعها. فبيعدي اليوم وبنعرف ان يون اللي كان شغال اختفى اصلا، فبيروح يتجمعوا وتشي بيبان انه متاثر بايده وبيستخدم ايده الشمال، في حين ان بيجي بيرت شرطه سيوهان وتشان بيشوفه ومش بيعرف تشونغ، وبيقرر يتراسل معاها. فانا بيجي تحقيق لونغ وناوي يقابل حد من اللي اختفوا اصلا، وبيقرر يمشي وما يحضرش العشاء، وده بيضايق نائب المدير وبيستغرب من وجود وون اللي بيروح يتقرب من لمسان وبيتكلموا عليها، بس دوك بيدافع عنها انها كويسه جدا وبيحرج تشيون. فاوك بتحاول تقرب من تشي عشان شايفه انه لطيف وبيقول انه عايش لوحده، ولما بيعدي الوقت بيقوموا يشربوا وبيرقصوا كتير، ونائب المدير بيعطي اي حاجه يحتاجوها لما يغنوا، ولمسان بتطلع تغني وبتكون كويسه جدا وبترقص بشخصيتها الاتنين اصلا، وده وسط متابعه وون. فبتروح الحمام وشخص بيكون متابعها بس بيمشي، في حين ان وونغ بيروح يقابل الشخص ده واللي بيكون ابوه، وبيكون كان محقق اصلا وفي دار مسنين وفشل في العثور على امه وقتها، وبيكون مش طايقه وبيمشي، فبيفتكر وقت خناقهم سوا ورافضه تساعده في اي حاجه وبتبكي، وبتكون خايفه وبيبكي معاه وبيشوف رساله لمسان ليه، وفجاه دوك بيرن عليه وعاوزه يحضر، وبيعرف ان تشي عامل نظافه مدير مشفى اصلا وشايف ده غريب وبيشك فيه، فبيخلصوا ولمسان بتكون تعبانه رغم انها مش ربتش ومش عارفه تتصل بيه باي رقم، واللي بيكون هو مجان وبيستغرب من الرقم وبيرن عليه منها، بس نوم بيقرر ياخدها عشان تروح وبيمشيها قبل الشمس، وبيعرفها انها لازم تمشي قبل الشمس، وفجاه بيغمى عليها لما بتشوف وونغ بيشوفها وهي في حضن وون اصلا، وهنا بتتحول وونغ بيشوف مجان في حضنه وبيتصدم جدا، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين عشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.